أهلا وسهلا أصدقائي، نتمنىكم إن شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير. مرحبا بكم في قناة لانفيرميغ سناء مع درس جديد. مرحبا بكم في الدرس ديال اليوم اللي هو لي تيب دو باراليزي. لي تيب دو باراليزي يعني غنهضروا هنايا على الشلل. Lorsqu'un muscle ou plusieurs n'est plus en capacité de bouger et quelle qu'en soit la cause, on parle de paralysé ou de plégie. يعني هنا فاش كيكون شي عضلة ولا مجموعة من العضلات ما عندهمش القدرة على الحركة، في هذه الحالة كنهضروا على لا باراليزي ولا بليجي. Il existe un grand nombre de paralysés différentes qui peuvent être classifiés en fonction de leur localisation ou de leur étiologie. عندنا بزاف ديال الانواع ديال لي باراليزي هما باشكال مختلفه وكنقدروا نصنفوهم على حسب البلاصه فين كاينه ديك الشلل. L'étendue de la paralysée va dépendre de la localisation de la lésion au niveau de la moelle épinière. ولا باراليزي كنقدروا نعرفوها على حسب لا بوزيسيون ديالها في لا موال épinière في النخاع الشوكي. On a le type الأول ديال لي باراليزي on a les tétraplégies. Plus la lésion est haut, plus la paralysée est importante. Si elle se situe au niveau des vertèbres cervicales, les 4 membres seront paralysés. On parle donc de tétraplégie ou quadriplégie. يعني فاش كتكون عندنا الضرر في لاموال ايبينيير في الفوق شحال ما طلعت بزاف الفوق شحال ما كيكون عندنا الاداة ديال ديك الشلل كتير. لا تيترابليجي هي فاش كيكونوا الاطراف بربعه فيهم شلل. هيا حاول ترسمها لكم هنا بهذا الرسم، يعني اليدين ورجلين الاطراف كلهم في شلل، هذيك سميتها tétraplégie. Et on a paraplégie. Si la lésion est plus basse, la paralysée touchera uniquement les membres inférieurs. C'est ce qu'on appelle une paraplégie. يعني فاش كيكون عندنا الضرر في البلاصه في البلاصه ديال النخاع الشوكي الجهه لتحت، كيكون الضرر عندنا في الجهه السفلى بحال بارابليجي اللي هي شلل على مستوى الطرفين الاطراف السفلى يعني في الرجلين، هذه سميتها بارابليجي. Monoplégie, la paralysée touchera uniquement un seul membre, soit inférieur ou supérieur. C'est ce qu'on appelle une monoplégie. Monoplégie mono يعني واحد الطرف اللي هو كيعاني من الشلل، بحال اليد او الرجل او واحد الطرف اللي بوحديتو اللي كيكون باراليزي، بحال هذه سميتها monoplégie. Et on a hémoplégie. Hémoplégie, c'est une paralysie d'un seul côté du corps. Il peut concerner soit le côté gauche soit le côté droit. Hémoplégie هي الشلل كيكون نصفي بشكل طولي، يعني كيأدي لنا يا إما الجهة اليمنى ولا الجهة اليسرى، يا إما اليد والرجل الجهة اليمنى أو اليد والرجل الجهة اليسرى. هذه هيموبليجي. حنا وصلنا دابا لو تيب الرابع، قلنا كاينه تيترابليجي كيكونوا 4 ديال لي مومبر اللي هما كيكونوا مشلولين. قلنا بارابليجي يعني غير الاطراف السفلى كيكونوا مشلولين. مونوبليجي واحد الطرف هو اللي كيكون مشلول. هيموبليجي كيكون جهه كامله مشلوله وجهه اخرى لا. دابا عندنا diplégie. C'est une paralysie bilatérale atteignant symétriquement des régions du corps plus ou moins étendues. يعني كيكون الشلل على مستوى الأطراف المتقابلة بحال اليدين بجوج الرجلين بجوج. Et on a triplégie. C'est une paralysie de 3 membres, un membre supérieur et 2 membres inférieurs. Par exemple, triplégie هي عندنا كيكون شلل ديال 3 الأطراف، يا إما رجلين بجوج واحد اليد، يا إما كيكونوا اليدين بجوج واحد الرجل، المهم 3 ديال الأعضاء. نتمنى إن شاء الله يكون هذا الدرس هذا مختصر، كتبوهم هكا عندكم غادي ينفعوكم بزاف وكيطرحوا بزاف في الامتحانات الأنواع ديال الشلل اللي كاينين.